اللي جاو من برا، مرحبا بكم وسهلا. هادو راهم ضيافنا، وفي خاطر خوتي وابن عمي وولادي، وفي خاطر صحابي، وفي خاطر ولاد البلاد اللي قصروا ما يخسروا. بصح غادي نقول لكم واحد الحاجة باش ما نخلطوش السياسة مع الفرح. هذا صدقه تاع ولدي، وحنا ماناش في مأتم، رانا في فرح. معناه اذا رقصنا على الحلوس، ما كانش اللي في الفيسبوك يحضر يقول ودي وهذا السياسة وها وعطينا هذا الرقيس. سمعت الرسول صلى الله عليه وسلم، وكان في وقته يضرب الدف، معناها ما كانش عندهم حزن. بغات grade رسول ولا grade وزير ولا grade ملك ولا grade رئيس الجمهورية. اليوم فرح عندنا وغدوة سياسة، والله يعطيكم الخير بخاطر ال groupe. المهم ما تأولوش امور، هذا فرح. احنا نحتاجوا السياسة صح، ولكن السياسة ماهيش قران اعتمد اللي تولي كاع نبي. هذا بشر، كاين فرح، ولكل حادثه حديث.